اول مرة اخذوا بيت خالتي، بيت ابو جبار وخالتي مريم، يعني خالاتي اثنين من بدره، وبيت جدي. وانا ما ادري، ثاني رجلي يدري، افتر وراهم هاي، واجا قال لي: تدرين اخذوا سفروا بيت خالتش، بس خالتش مريم محجوزة. امي هم راحت عليها على طريق بغداد، اكو مدرسه راحت لهم، طلعتها، قالت عمي رجلها يروح خليها تبقى. رجعوها، من رجعوها بنفس الليلة اجوا واخذوا بيت ابو جبار، واخذوا خالتي مرت الاخ وياهم. انا ما ادري، اروح انا ادق على باب بيت خالتي ماكو، اروح لاهلي بالانوار هم ماكو، اروح على خالتي الاخ ماكو، شنو السالفة؟ خليت ورجعت للبيت. قال لي ابو احمد، قال لي: انت وين؟ قلت له: كنت اروح ادور عليهم بالانوار، بيت بيت ما هم. قال عمي غير سفروهم وراحوا. اجوا على امي ياخذون امي، امي هم باعت غراضه وباعت ما ادري شنو وشي انطت للقرايب. اجوا قالوا تعمي اختي روحي، طلعوها على شهادة جنسية ابويا. بعد من ذاك اليوم لهاليوم حال الضيم حالنا، وانسجنا وخالي وابن خالتي وابن خالتي الاخ. كانوا اول مرة بابو غريب، يروحوا لهم لابو غريب، من ابو غريب اخذوهم من نقرة سلمان، حتى هذا احمد بالقماطه لفه واخذه واروح انا والصوندات على ظهرنا. خالتي ام بغداد اذنها لحد الان ما تسمع بي جقده، امي نفس الشيء. مواجهتين رحنا لابو غريب. خليل وينه؟ داوود وينه؟ قال عمي اخذوهم. منو اخذهم؟ قال من يعني شلون واحد يقول يروح للجيش ما ادري يصير فدائي ما ادري شنو. قال عمي احنا اخذوهم وما هم، ذاك يوم وهذا يوم.